السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان واموركم هذاك. المهم اليوم جيت بغيت نهضر لكم عاوتاني على عكاشة، رغم انني كنت عاودت لكم شنو واقع فيها، ولكن دابا راه ولاو شي حوايج اخرين. الزيار ديال بصح. جيت سمعنا، يعطيني ودنك. نقول لكم الخوت، نقول لكم جناح جوج كي دايرة دابا. المرة اللي فاتت عاودت لكم غير على الابتدائيه، عاودت لكم غير على جناح 3 ولا جناح 4. جناح جوج وما أدراك ما جناح جوج، الجنايات اللي مجموعين فيه صحاب 507 بزاف. المرة اللي فاتت كنت عاودت لكم، قلت لكم إنسان تنعس في شبر و4 الصباح، ياك؟ وملي تدخل المرة الأولى تنعس حدا الطواليت، حاشاكم، تنعس حدا الطواليت. علاش؟ كاين 50 واحد في l'appel، شبر 4 الصبعان، اللي غيبغي يدخل الطواليت غيتخطاك. الطواليت عامرة، حاشاكم، راك عارفين بالماء اللي تكون، هذاك الماء اللي مديوش الماء تيعفط، هو تبغي يتخطاك نتايا تيقطر عليك الماء. مازال كتكون هذيك واحد الوقيته مؤقتة، كتقدر تجي transfert، تهز دوك الناس اللي محكومين، يقدر la classe انسان تيخرج. علاش؟ حيت الابتدائية فيها قليل صحاب 6 شهور، 3 شهور، 4 شهور، عام، فهمتوا؟ اما الجنايات حاجة اخرى. في الابتدائية ملي كتكون حاشاك حدا الطواليت، كتبقى غادي وكتدخل لداخل، كتبقى غادي وكتدخل، كتدخل، كتدخل، حيت الناس تيخرجوا، كتجي transfert كتهز واحد 15 واحد ولا هادي، ال chambre تيخوا، كتبدا ترجع انت اللور، واللي تيجيو عاوتاني داخلين جداد بحالك تا هما النوبة الاولى. يعني كتمنى تقدر تهز transfert، غيعفو عليك الله من هذاك العذاب. اما اصحاب الجنايات هادو اللي كتشوفوهم نتوما دابا ودايرين مناسيب جنايات، هادوك راه العذاب، شي عذاب القبر ربما، يا ربي تسمح لي رحمه على العذاب اللي كاين هنايا. الانسان ملي تدخل جنايات المرة الاولى، يلا دخل ال chambre déjà فيه 50 واحد ولا 52 ولا 53، 20، 53 واحد. ملي كتدخل كتنعس حدا الطواليت وكتبقى تما. الانسان تدوز عام، عامين، عاد تتحكم. فسروها نتوما، عام، عامين، عاد تتحكم. ال chambre ما تيتهزو فيه transfert، ما تيخرجوا منه la classe، ما حتى شي لعبه. تما بقيتي، وتصور معايا انت عام ولا عامين وانت في ديك البلاصه. وكاين اللي تينعس واقف، وكاين اللي تينعس مقرد حدا ال grille، والله ما يشوف الناس. كتخرج لل cour في الصباح ساعه، النهار كله انت مخشي. يا ربي السلامة ويا ربي اطلق سراحهم، الله يديرهم شي ديال الخير والله يهديهم والله يعفو عليهم. انا ما كنفهمش، الناس عارفين هذا الفصل كاين خايب وهادي وخارج، ما كنفهمش. وترى واخا نكون وبنادم تقول لا راه ما عاقلش، وترى واخا نكون انا KO، واخا نكون KO. ما عندوش العقل اصاحبي. انت اش غاديري؟ تليفون اش غتلقاه؟ المخير كتلقاه خارج بالليل، سوا كتلقاه مقرد اكثر من الطلاب، سوا تلقاه في جيبو، اش تلقى؟ لا تلقى عنده تليفون في راس مالو توزهرك. تقدر تلقى عنده تليفون زوين، تقدر تلقى عنده تليفون مدقدق. اش غيجيب لك؟ غيجيب لك 15 عام ديال الحبس فابور. هادشي دابا عاد فاش زيد ملي كتنعس بالليل، القمل تياكل بنادم، القمل تياكل بنادم. عاد فاش يدخل اول مرة للحبس، هذا راه الحباسه غيعرفوها، اول كتكون اول شده عليك كتنوض فيك الجربه بعدا، الجربه كتنوض فيك، حيت الجسم ديالك ما مولفش على داك الطواليط، حاشاكم، وسط السيلون، ما مولفش ذاتك ما مولفاش عليها. ملي كتبقى ذاتك تدخل لهداك الشيء تبدا ينوض فيك القوق. حنا كنقولوا القوق، القوق هو الجربه. هذا بالنسبة كاع دوزنا القوق، راه ما كاينش شي واحد دخل الحبس ما عمرو ناض فيه الجربه. يكتب لك كتاب وكل لحمو كيداير. كاين اللي الجربه كتبقى مطراسيه ليه، كاين اللي كتحيد منه ملي تيصح. واحد الوقيته، قسما بالله ما نكذب عليكم، في الحبس ديال السطاد ديال عين ليمون في 2006، بنادم كان تيمشي فيه الجربه، بنادم كان تيمشي فيه الجربه. ديك الساعة مازال انا كنت كانت ثالث شده ليا ديك الساعه، كانت شده الثالثة ليا ديك الساعه. تصور في الدوش ديال الحبس ديال ال quartier، ماشي ديال الحبس كامل، حيت كل quartier عنده دوش ديالو، ديال ال quartier اللي فيه هنا. بحال دابا كاين ال quartier ديال السلام، ديال الانضباط، ديال الاخلاص، المستقبل، وهما هادو في quartier، لا، هادو quartier ات. السلام فيه خمسة شنابر، ولكن الشنابر كبار، ماشي بحال ديال سيدي موسى ولا ديال عكاشة ولا ديال الشنابر كبار، كتلقى باياصات غادي، لا، كاين ثلاثة الطواليطات هما الاخرين. وبنادم ملي تيدخل، ملي تيجي transfert، سمحوا لي، ملي تيجي transfert تيعريوه، تيشوفوا واش فيه الجربه بعدا. الا كانت فيه الجربه، اش تيديروا ليه؟ تيدخلوه للدوش اسكابيو. يعرف اسكابيو؟ غادي تباع في pharmacie. كانوا تيعطيوه في الحبس. كان ديك الساعة القفاف، القفه، راك عارفين القفه، تيسربوها وتردوها بحال الكيس وتكبوا على بنادم اسكابيو. تكون واحد مكلف من المساجين، تكلفوا الموظف، البلاصة اللي فيها الجربه تيلعب اسكابيو، تبقى يفرك فيها هكا، تبقى يفرك ليه، بنادم تيغوت والدم تيهود. هادو بالنسبة لاول شده. غير حنا سلكنا هادشي. كاين هادشي دارو غير في عين ليمون، في سيدي موسى، لا، سيدي موسى ولا عكاشة كانوا تعطيوك هذاك اسكابيو، كتدخل الدوش كديرو، تيحرقك مزيان، ولكن تيحيدك هذيك الجربه. اي واحد دخل الحبس ما يتزقلش منا ويقول لي شي واحد كنكذب. قسما بالله الخوت ما نكذب عليكم. عرفتوا، كما قلت لكم، ملي كتنعس القمل تياكلك، القمل بحال اللي كان في الشعر اللي نقارض دابا راه ما بقاش. كان شحال هادي تكون في الشعر بحالو، غير هو ديال اللحم، ما تيطلعش هذا الشعر، هذا تيمص لك الدم من اللحم. كتلقى بنادم تينصل التيشيرت ديالو في ال cour. هادشي ممنوع في ال chambre، يدورو فيك، كتبدا طير علينا في القمل ديالك. تيخرج بنادم من ال cour، التيشيرت في دوك الجناب اللي تكونوا هنايا ولا في هنايا، كتدور التيشيرت كتلقى صف ديال القمل، كل واحد وقداش، كل واحد شحال مصات منك، كتبدا يطردك فيهم بنادم. وكدوش وكتصبن حوايجك، واخا هكاك والو. علاش؟ حيتاش المانطات اللي كاينين تما القمل معشش فيهم. une fois تينعس بنادم تيخرجوا ليه، اللي تيلقى حاشاكم في ال caleçon ديالو، اللي في سروالو، اللي في التيشيرت ديالو. كتكون ناعس، انت ناعس معذب، ناعس جنب في شنو 4 الصباح، تشي قمله كتقرصك، كتقرصك واحد القرصه كتعذبك، كتفيقك من النعاس، وانت ما كتنعس بزز، كتولي كتخشي يدك تحت سروالك، كتبدا تقلب عليها فين كاينه، كتشدها اما كطوعها اما واخا هكاك ما كتهناش. لهذا الخوت نقول لكم راه العذاب، راه بنادم عرفتي شنو هو، عرفتي شنو هو. دابا راه كنعاود لكم، راه هضره، اما كون عشتوه، قسما بالله كون هذوك تيهزوا ما عمرهم ما مشدودين، اللي تيهزوا وانا وخارج وغادي ودير cagoule وروينو، باغي يكريسي وباغي يدير فكين. لا، حنا راه ما عندناش، ما عندكش. انا ريحت كمش في داركم، قسما برب الكعبه. اي واحد يمشي، هادشي كندوي لكم الصيف وشي سوا. تصور معايا دابا بنادم ملي غيدخل شهر 7 وشهر 8، الحرارة كيفاش دايره، انت على برا وفي البحر وفوق الصاد، ما ترى لداخل 52 واحد ولا 50 واحد في واحد ال chambre 4 متر ولا 4 متر ولا 4 متر ولا 5 متر، فيها 50 واحد. الحبس مزموط، بنادم شباب، العروقات طايحة منه، العروقات طايحة منه. الطواليت حاشاكم ما كتخواش، خاصك تشد النوبة وتسنى متى تجيك نوبتك باش تدخل تدوش تبرد شويه. 50 واحد وطواليت كاينه وحده، فين غتروح؟ وكتدخل تدوش ودغيا خصك تخرج، علاش؟ باقيين وحدين اخرين. الخوت ردوا بالكم، الدراري طالعين دابا، ردوا بالكم، راه غتمحنوا، راه قسما بربي غتمحنوا، وما على الرسول الا البلاغ. المهم الخوت، هذا هو الموضوع اللي بغيت نقول لكم اليوم، باش الانسان يحاول ما يتقولبش. المهم هادشي اللي كاين الخوت، كما قلت لكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم، الدراري طالعين دابا. اما اللي كبير في l'âge مدوز، هذاك كاع ما نصحو، هذاك خصو ينصح راسو حيت هو عارف شنو كاين. انا كنهضر مع اللي ما عارفش. المهم الخوت، ما نطولش لكم فيديو، راه العذاب الاليمه، ردوا بالكم. كنتمناكم ديو على النصيحه بلا ما راه ما يقطع الفيديو، كنهضر من قلبي بربي. المهم مبروك عواشركم الخوت، تهلاو ليا في راسكم، تنتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.